سهرة جديدة من سهرات دوري أبطال أوروبا، واليوم التحليل رح نتحدث فيه عن مباراة نابولي وريال مدريد. المباراة التي بشوطها الأول كانت حماسية جدا. 2-1 النتيجة، انتهت لصالح ريال مدريد اللي قلب تأخره بهدف لا شيء ل 2-1 قبل نهاية الشوط الأول. دعونا نتحدث عن الشوط الأول تكتيكيا قبل الدخول إلى الشوط الثاني. خلونا نبدأ بريال مدريد. رح نقسم الحديث إلى جزئين: الشكل عند خسارة الكرة أي بالناحية الدفاعية، والشكل الهجومي. بدأ المدرب كارلو أنشيلوتي بكيبا في حراسة المرمى. خط الدفاع جد من الموجود مع كل الإصابات الموجودة، وكامافينجا كان على الظهير الأيسر. الأمور بسيطة في بالشكل الدفاعي، لم يكن هناك الكثير من التعقيد. خط الالتحام أو اللاين اوف انجيجمنت كان متوسط نوعا ما كان في ضغط عالي من قبل ريال مدريد، وخط الدفاع كان أيضا متوسط، لم يكن دفاع متقدم وعالي. وريال مدريد يترحم على كورتوا كما تترحم جماهير بايرن ميونخ على مانويل نوير. إذا 1-0 لنابولي من ضربة ثابتة. من ثم كان الهجوم، الخطورة كانت متوسطة على مرمى الريال، ولكن في الشق الهجومي الأمور كانت أكثر تعقيدا. كامافينجا تحدثنا عنه، كان عم يلعب بدور الظهير المقلوب أو الانفرتد وينج باك. كامافينجا خلال هذا الدور بينتقل هجوميا من مركز الظهير الأيسر إلى وسط الميدان. إضافة الزيادة العددية لريال مدريد، خاصة أنه نابولي كان عم يلعب ب5 لاعبين في خط الوسط. هذا الشيء اللي راح يصعب المهمة كتير على كروس البطيء وبدنيا ضعيف نوعا ما. أيضا هناك فقط تشواميني، ولكن كامافينجا يتقدم لإضافة الزيادة العددية. رأيناه كثيرا في هذه المنطقة. كامافينجا أيضا أمام كروس، وكان يساند أيضا الجهة اليسرى، يتحول إلى ظهير، لأنه بيلينغهام بدوره لم يكن لاعب وسط أيسر. كان بيلينغهام يتحول إلى صانع لعب في مركز 10 خلف رودريغو وفينيسيوس. فالفيردي أيضا كان يتقدم كثيرا في المرحلة الهجومية. يتحول ريال مدريد إلى هذا الشكل الهجومي ب5 لاعبين وسط مع دعم كامافينجا للهجوم. دعونا ننتقل الآن إلى نابولي اللي لم يستطع الاستفادة من خطأ كيبا والتقدم هدف لا شيء، فتلقى سريعا هدف تعادل. بدأ بتشكيلة 4-5-1 دفاعيا، حيث كفاراتسخيليا وبوليتانيو يعودون دائما إلى نفس خط الوسط. زيلينسكي، أنغويزا ولوبوتكا. أوسيمين كان وحيد في خط الهجوم من الناحية الدفاعية، أعيد وأكرر. وأنغويزا كان اللاعب الأخير المسؤول عن خط الدفاع. وهنا نقطة ضعف نابولي الكبيرة في خط الوسط. أنغويزا لم يكن على المستوى بأول 10 دقائق ربع ساعة. قام بتدخلات ناجحة أنغويزا، ولكن بعد ذلك اختفى. أصبح من السهل تجاوزه، خسر عن طريق بيلينغهام في العديد من المرات. إذا كفاراتسخيليا بوليتانو يتراجعون كثيرا في الناحية الدفاعية، ولكن بالناحية الهجومية تحول الفريق طبعا إلى هذه التشكيلة 4-2-3-1. الأجنحة معروفين، وصانع اللعب زيلينسكي اللي قدم مباراة جميلة جدا من ناحية السيطرة على الكرة وتوزيع الكرات، ولكن أضاع نابولي العديد من الفرص خاصة عن طريق أوسيمين. أداء متوسط كان لنابولي في الشوط الأول. بالشوط الثاني كان محظوظ نابولي بضربة الجزاء المبكرة، ولكن للصراحة دفاعيا تحسن كثيرا الفريق في وسط الملعب بالالتحامات. بدنيا أصبح أجريسيف أكثر، قطع كرات أكثر، وبالتالي سيطر على أجواء المباراة بشكل أكثر. خاصة لوبوتكا وأنغويزا قدموا أداء دفاعي جيد جدا بالشوط الثاني مقارنة بالشوط الأول اللي تحدثنا عنه، خاصة من ناحية اللعب أنغويزا. لا جديد يذكر، يعني تكلمنا كثيرا في الشوط الأول. التكتيك بقي كما هو في الشوط الثاني من ناحية نابولي مع كل التبديلات التي حصلت. وأيضا نفس الأمر بالنسبة لريال مدريد اللي استمر بنفس التكتيك. الشيء المفاجئ جدا بالنسبة إلي دخول مندي مكان كامافينجا. الكل اعتقد أنه الكابتن أنشيلوتي سيعود إلى شكل طبيعي اللي هو 4 مدافعين، ومندي سوف يكون على الرواق الأيسر. لا، ما حذرت، مندي بقي بنفس واجبات
كامافينجا فهمنا مركزه الأساسي لاعب خط وسط، ومن الجيد ومن الذكاء إقحامه هجوميا بخط الوسط، ولكن مندي يعني لم يشم رائحة خط الوسط بحياته كلها. ومع ذلك مندي كان بوقت كثير من المباراة بالناحية الهجومية أمام منطقة جزاء نابولي. يعني لا أعرف ماذا يعني يدور في رأس أنشيلوتي، مثل كأنه يعني عملنا تكتيك لمباراة نابولي خلص مثل ما هو، بس تبدل لي لاعب بلاعب وانتهت الأمور، ما بده يبذل جهد أكثر. ومن جديد من جديد ريال مدريد أو أنشيلوتي ينجو بسبب قدرات اللاعبين الفردية. الأهداف الثلاثة لريال مدريد في هذه المباراة من مجهود فردي، إن كان بيلينغهام بقطع الكرة واستغلال الخطأ، وفينيسيوس بالفينيشنج الرائع، أو بيلينغهام باختراقاته التي تكررت كثيرا واستطاع بواحدة منها تسجيل هدف. ولكن غير هيك ما في تكتيكات، ما في تعليمات، ما في أسلوب، ما في حول، ما في قوة بدماغ كارلو أنشيلوتي. ألف مبروك الريال، يستحقوا، سجل أهداف أكثر، صمد دفاعيا وانتصر، والنقاط الثلاث تذهب إلى ريال مدريد.